عاوزه اقولك ان الريحه كانت قلبة الشقه كلها. يوم الفته كانت ايه، كان يوم عالمي للريحه بتاعه الفته. ننزل بقى بشويه الخل بتوعنا الجمال دولت، اللي بيخلوا الريحه ايه، حاجه كده عظمه. وهننزل عليهم، هناخد حوالي مغرفة صلصة من اللي احنا عملناها الاول خالص بتاعة الفتة، وهننزل بقى كده بيها على الفص الثوم، وهنقلبها. وبعد كده بقى هننزل بالشوربة بتاعتنا على الجمال اللي احنا عملناه ده. شايفين، نزلنا بقى كده بالشوربة. عايزة اقولك ان كانت طعم الشوربة جميلة جدا جدا جدا.